فيه نمط هندسي، نمط مخفي، يقال إنه هو النسيج اللي تتكون منه حقيقتنا كلها. خلونا نجهز، لأننا راح نكتشف مع بعض قصة هالرمز القديم وكيف إنه لا يزال يشكل عالمنا لليوم. لحظة بس، خلونا نفكر في هالسؤال. الفكرة هنا مش مجرد خيال علمي، الفكرة هي إنه حاضرنا بكل تعقيداته، من جوالاتنا الذكية لصراعاتنا العالمية، ممكن يكون في الحقيقة نتيجة مباشرة لدراما كونية صارت في ماضي بعيد جدا ونسيناه. وهذا هو الرمز اللي بنتكلم عنه، زهرة الحياة. جماله ممكن يخدعنا، لكن هذا مش مجرد رسم فني، هذا هو المفتاح اللي ممكن يفتح لنا أبواب إفهام هذا اللغز القديم. من هنا تبدأ رحلتنا الحقيقية. طيب، هذه هي خارطة طريقنا اليوم. رح نبدأ بقصة قديمة غيرت كل شيء. بعدها رح نغوص في معنى هالرمز الغامض ونكتشف كيف رجعت هالمعرفة للظهور، وبعدين بنشوف كيف إن هالنمط هو فعلا مخطط وجودنا. وفي النهاية رح نوجه دعوة لاستعادة ذاكرة قديمة موجودة فينا كلنا. القصة تبدأ من هنا. تخيلوا معي، قبل حوالي 13,000 سنة، اللي صار ما كان مجرد كارثة طبيعية، لا، اللي صار هو تحول جذري في الوعي نفسه. سلسلة أحداث في نهاية العصر الأطلنطي ما دمرت حضارة متقدمة وبس، لكنها عملت إعادة برمجة لطريقة إدراك البشر للواقع نفسه. الفكرة الأساسية هنا هي إننا مش عايشين بمعزل عن هالماضي السحيق، بالعكس، الطريقة اللي نفكر فيها ونتفاعل وحتى التحديات اللي نواجهها اليوم كلها ممكن تكون مجرد صدى لتلك الأحداث المنسية، تأثير يمتد عبر آلاف السنين ويوصل لعندنا مباشرة. والآن خلونا ننتقل لجوهر اللغز. هذا الرمز مش مجرد قطعة أثرية من حضارة واحدة، لا، هو أشبه بلغة كونية صامتة سبقت كل اللغات اللي نعرفها. الشيء المذهل فعلا هو انتشار هالرمز في كل مكان بالعالم، وجوده في ثقافات بعيدة عن بعضها جغرافيا وزمنيا من مصر للصين يطرح سؤال مهم: كيف كل هالحضارات وصلت لنفس النمط بالضبط؟ هذا يقول لنا أنه ما كان مجرد زخرفة، لا، كان يحمل معنى عميق وعالمي. وهون تظهر عبقرية التسمية. هي مش زهرة عشان شكلها بس، هي استعارة لعملية الخلق نفسها. هالدورة المكونة من 5 خطوات، من الزهرة للثمرة للبذرة وترجع شجرة مرة ثانية، اللي نشوفها في الطبيعة كل يوم، هي نفسها مرسومة هندسيا في هالنمط. يعني حرفيا هذا هو إيقاع الحياة مرسوم قدامنا. وهذا يوضح لنا إن الرمز يتجاوز كونه مجرد صورة، ينظر له على أنه اللغة الأصلية للوجود، اللغة اللي تكلم فيها الكون قبل ما تكون فيه كلمات، هي النوتة الموسيقية الصامتة اللي انبنى عليها كل شيء ثاني. ورا كل معرفة عظيمة فيه قصة اكتشاف. في هالقسم رح نشوف كيف إنها المعلومات ما طلعت من العدم، لكنها كانت نتيجة رحلة شخصية عميقة لإعادة إحياء حكمة كانت على وشك إنها تضيع للأبد. المؤلف ينسب مصدر هالمعرفة لشخصية اسمها توخوت، وتوهوت مش مجرد اسم، هو رمز ارتبط بالحكمة والمعرفة في أطلانتس ومصر القديمة. هذا يضيف بعد أسطوري للقصة ويلمح إلى أنها المعلومات جاية من مصدر يتجاوز فهمنا البشري التقليدي. طيب، النقطة الجوهرية هنا هي التوقيت. ليش الآن؟ المؤلف يشوف أن وعي البشرية وصل أخيراً لمرحلة نضج تخليه يقدر يستوعب هالمفاهيم العميقة مرة ثانية. يعني الكتاب مش مجرد مشاركة للمعلومات، هو أداة هدفها تشعل هذا التحول في الوعي العالمي. والآن نوصل للنقطة اللي يلتقي فيها المجرد بالمادي. هنا راح نشوف كيف إنه الهندسة المقدسة مش مجرد فكرة فلسفية، بل هي المخطط الفعلي اللي انبنى عليه كل شيء في وجودنا الملموس. خلونا نشوف كويس إيش اللي تكشفه هالصورة. عندنا رمزين مقدسين، زهرة الحياة وشجرة الحياة المعروفة في كثير من التقاليد الروحانية. المدهش هو كيف أن شجرة الحياة مش منفصلة، لكنها تطلع بشكل مثالي من داخل هندسة زهرة الحياة. هذا يكشف عن علاقة خفية وعميقة بينهم. هذا اقتباس قوي جدا من المصدر، خلونا نتأمله شوي. هو ما يقول إن هالشكل يؤثر على حياتنا، لا، يقول إن وجودنا المادي كله يعتمد عليه. حسب كلام المؤلف، هذه مش فلسفة، هذه حقيقة بيولوجية وفيزيائية. وهنا يمكن نشوف الدليل الأكثر إبهاراً. هذه مش مجرد رسمة توضيحية، هذه صورة لمراحل تكون كل واحد فينا. الخلايا الثمانية الأولى للجنين ما تتجمع بشكل عشوائي، لا، ترتب نفسها بدقة مذهلة عشان تشكل نمط بيضة الحياة اللي هو قلب زهرة الحياة. هذا هو الخلق في أروع صورة يصير جواتنا. هذا معناه إن النمط الهندسي مش مجرد صدفة بيولوجية في البداية، لا، هو المخطط الرئيسي اللي يكمل معنا.
هو البرنامج اللي فيه كل المعلومات اللازمة عشان يتكون كائن بشري بكل تفاصيله الدقيقة. كل شيء فينا من لون عيوننا لطول أصابعنا يرجع حسب هذه النظرية لهذه الهندسة الأولية. بعد كل اللي شفناه من تاريخ وعلوم نوصل للهدف النهائي، لأن الغاية مش مجرد إضافة معلومات جديدة لعقولنا، بل هي إيقاظ شيء أعمق، شيء كامن جواتنا أصلاً. وهذا يغير التجربة كلها. إحنا ما نتعلم شيء غريب عنا، إحنا نتذكر حقيقة منسية عن أنفسنا. هذا المفهوم يقول إن المعرفة الحقيقية مش خارجية، بل هي جزء أصيل من كياننا، وإحنا بس محتاجين المفتاح اللي يذكرنا فيها. وهذا الاقتباس من المؤلف يضع القوة بين إيدينا كل واحد فينا. هو تأكيد جذري على أن الحقيقة مش حكر على المعلمين أو الكتب، بل هي ملكية مشتركة لكل البشر، مخبأة في أعماقنا وتستنى بس نلتفت لها ونتذكرها. ونختم بهذا السؤال المفتوح للتفكير: إذا كان هذا النمط الهندسي هو أساسنا وجزء لا يتجزأ من خلايانا الأولى، طيب ليش نسيناه؟ والأهم، إيش اللي يتطلبه الأمر عشان نرجع لهذه المعرفة ونفعلها في حياتنا اليومية؟ سؤال يستحق التأمل.